يا عيني. قوم يا قد ما تستهبلش يا عيني ياما. قوم يا اسطى بالله عليك هاتولي يا اسطى. حقي. ايه ده كارت احمر؟ لا مش كارت هينفع. احمر ازاي يا حاج؟ اهدوا روح الفار يا ريس. يعني ايه مش عاجبك الكارت؟ بس هم يتفاهموا معاك جوه. ناوي انت هتطرد كده عادي؟ اهدوا يا جماعه احنا مروقينه من جوه. يا ابني قرب الصوره شويه انا مش شايف حاجه. انا مش هينفع اقرب اكتر من كده ليه؟ عشان مش عايزك تطرد. انت بتقول ايه؟ يا اسطى الاهلي متعسر، ان ما وقفناش جنبه دلوقتي هنقف امتى؟ نقف جنبه ايه؟ يا ابني احنا حكام نتسم بالعدل والامانه. انا بقول لك من العدل والامانه الماتش ده يعدي على خير. يعني عايز نرجع في كلامي؟ ايوه تروح زي الشاطر كده ترجع في كلامك. وربنا انا اوريك. خد ضربة جزاء. لا بقى ده انت حكم متآمر وحكم مش فين. ليه يا ابني؟ ليه يا حبيبي؟ انا عملت لكم ايه؟ الله بتحسب 7 دقايق وبتصفر بعد ما يخلصوا على طول. امال اعمل ايه؟ انت كمان بتسأل ومش عارف المفروض تعمل ايه؟ ده انت شكلك مبتدئ. حرام الظلم وحش. هتروح من ربنا فين؟